يا رب جعلني مذوق فرقها، اللهم من علتني من محيط الحظ الاكشر والزمان الشين. السلام عليكم بنات، ça va؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. معكم مريم la chaîne مريوم in قطر. فيديو جديد او vlog جديد ان شاء الله. غنشارك معكم واحد الخريجه زوينه، الناس اللي هنا في قطر يقدروا يجيو ليها يشوفوها. المهم انا نوريكم كيفاش دايرة ونشوف، حيت انا اول مرة غنمشي ليها وشفتها غير من الانترنت. غنشوف واش داكشي في الانترنت هو اللي كاين في الواقع. الا عجبتني راه غنقول لكم الراي ديالي بكل صراحه. وكنفضل اي زوجين يحاولوا يديروا بحال ما كيخطفوا مرة في الشهر هكاك على قدر المستطاع، يمشيو ويرتاحوا شويه، حيت راه الحياة ما كتساليش من المشاكل ديالها ومن الضغوطات ديالها. فلازم علينا حتى حنايا ونحاولوا ما امكن نخطفوا لقطات، نخطفوا نهيرات ونرتاحوا فيهم، نترولاكساو ونخليو العالم كله ورا ظهرنا ونشوفوا في راسنا شويه. علاش؟ هادشي كيخلي عندك كترجع عندك واحد الطاقة قويه، واحد الطاقة ايجابية وكتحافظ على ولبدنك عليك حق، رب الصح. صح. ان شاء الله تكون وصلتكم الفكرة اللي بغيت نوصل لكم. عرفتش الكاميرا صراحة كيفاش كتبيني، ولكن المهم هذه واحد l'application زوينه، يعني كتصورك بحال ال qualité ديال الكاميرا، غير هو يمكن مع الاضاءة قوية ولا ما عرفت كيفاش كيبان هكاك. المهم حنا دابا غادي نمشي نتقداو داكشي اللي خاصنا، هانتوما معنا. المهم دابا الا لقيتونا تقدينا، خدينا الزريعه وداكشي وفاني. البنات ال updates هانتوما، راجلينا ما عاد فين طحت بينا الطريق، الخلا القبار. واو الصراحة واحد الهدوء يا سلام، والله الا احسن بلاصة جابوا فيها. والصراحة في الاول تخلعنا، حنا جينا بال Jetour، ما جيناش بال Raptor. كون جينا بال Raptor من الاحسن، ال Raptor ديال البر، الطوموبيله ديال البر ما تخافيش فيها. ولكن صافي الحمد لله، ها هو هذا المنتجع وصلنا ليه. انا كيسحبي على البحر، المهم ماشي مشكل، تجربه نجربو نشوفو. كاين عاوتاني منتجع سيرين حتى هو راه زوين، كاين على البحر، هو direct منك للبحر. ايوا المهم كل مرة ان شاء الله نجرب معكم مناطق جداد ونقول لكم الراي ديالي فيهم. ما شاء الله الكرفانات، الناس كاع كيمشيو دابا كيتمشاو. هذه العنن بدات تنصب الناس موسم التخييم. والله الا الجو يا سلام صراحة، يلا بدات كتزين قطر. هاي thank you. والله الا البنات عامر من هاد الجهة ومن الجهة الاخرى والناس باقي كيجيو. والله الا الصراحة حمقني الديكور ديال النخيل والشجر مع الجو مع الكثبان الرملية. فن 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 الصراحة. متشوقة نشوف الداخل ان شاء الله كيفاش غيكون ال design، بحال كاينه في المالديف. يلا نبداو نمشي نديرو checking. الشميسه قاصحة ما بطا عليا غير نتلح في la piscine. How was the way to come here? Good? Yeah, it's good, good. Thank you. Mr. Muhammad and ma'am, your breakfast is free. هذه بالنسبة للمنيو، كاين massage. Just take your name for two relaxing adults, massage for على حسب one النوع اللي night. بغيتو ديال المساج. البنات شوفوا معايا مفاجأة، 1 2 3. حياكم حياكم عندي، يا هلا يا مرحبا. الصراحة خطير، تقدري تحلي داك الباب تشوفي ال view، والله الا فن. هما كيدخلوا دابا الاغراض، انا جايبه معايا بزاف ديال الحوايج ضروري فيما مشيت، واخا نهار واحد ناخذ صاكي و chargeur نضيضرات واجي نديرو جولة داخل الغرفة. اوه عرفتي الجو ديال واحد العومه فعلا تاركه صراحة. شوفوا الجليسه فنه، لا la piscine حق الفطور وداكشي، هنا ال relax bronzage. صافي الله يلا ما عندي ما نتلوم. تهلاو فينا، حطوا لينا ال dessert هذا for free. هنا كاين مكتب واحد الا بغى يخدم داكشي، حنا جبنا معنا كبسة حيت فقنا معطلين كاع ما تغدينا، جبناها معنا. ايوا كرسي هنايا مع ناموسيه، صراحة فن فن فن. وهذه الثلاجة فيها الاغراض، معروف بحال لوطيلات. وهذه طواليت، دايرين لكم جوج بينوارات انتي وراجلك، حاط لك shower gel shampoo داكشي، يعني بحال كاع سميتو، حاط لكم فوطه داكشي اللي خاصكم، سيشوار، باطوفات، les produits ديال الغسيل وداكشي. صراحة فن، واحد الراحة نفسية ما نعاودش لكم صراحة. نتمنى ان شاء الله تجي تزوروه، الناس اللي كاين في قطر جيو زوروه، وحتى ال service ديالهم المعاملة ديالهم فن. عرفتي راه ما بغاوش يطلقونا، تيقولوا قالوا لنا كلشي هو هذاك، كلشي مزيان، ما خاصكم شي حاجة. ايوا البنات المهم كما شفتوا معايا دابا. درت لكم tour في ال resort اللي سميتو The Outspot البريره. كانت صحيحه ما كانت صحيحه، راه نخليها لكم تما مكتوبه. صراحة برافو، ما عندي ما نقول. صافي، محمد دخل حيت كانت سايق صراحة صعيبه. نشوف شنو كاين من هنايا، كاع ما شفت شنو كاين. ديري ال bronzage، ديري ال tan، هذاك tan oil. البنات، انا سمحوا لي ما غنكملش معاكم مازال. انا غادي نمشي نلبس حوايجي، يعني غادي نمشي نتلاح نعوم وداك الشيء وندوش ونترولاكسا، والا كانت شي حاجة راه غادي نشاركها معكم من بعد. يلا تلاحوا، bye bye. كاينين العروض ديال جوج بيوتا، ثلاث بيوتا، والاثمنه زعما okay مناسبه، وكاين discount، يعني حتى كاين تخفيض. والله الا زعما فن. نقدروا نحلوا هذاك الباب، راه هو كنشوفوا ال view ديال الجبل، كتكون واحد الغروب ديال الشمس واعر. وثاني حاجه، عندنا بزاف ديال الحوايج free. عندنا السينما free، يعني كتكون السينما مفتوحة للجميع، يعني free. وكاينين دوك السكوترات électriques. حاجة وحده اللي كتشارجي، بحال مثلا ماساج ولا الماكلة وداكشي، صافي هو اللي كتخلصي عليه. ما باقي زعما تبارك الله كلشي هو هذاك. ايوا المهم البنات، هادشي اللي كاين. نمشي نضرب دابا شي تصويرات زوينين ونرجع لكم. بنات، الغروب ما شاء الله بدا كيغرب الحال. المهم صافي، بقيت صورت لكم شي دوشت وارتاحيت شويه. دابا يلا غادي نعوم. بغيت غنشارك معكم بعض ال product اللي كيعجبوني صراحه. هذا خصني نمشي نشري فيه، اكبر واحد في العالم. هاي الريحة ديالو بحال salted caramel، فهمتي؟ عرفتي فن خطير ديال الصيف، ديال اي حاجه، واعر واعر. هي la gamme كاملة خطيرة خطيره، خصوصا فهاد ال orange هذا. وبغيت نشارك معكم هاد السيروم هذا ديال تريزيمي بالكيراتين وسميتو، المهم كيرطب، هذا زوين، كتستخدميه كاع فاس تقول لا ناشف. هذا وقيلا معروف ديال ال tan، ديال bronzage. البنات اللي باغيين يشريوها، خطيرة هذه بعدا، ما تندموش عليها هذه، ما تندموش عليها نهائيا. هذه على قبل وجهي، وهذه للجسم. البنات، هذا العطر هذا حتى هو خطير. انا كان عندي الاول الصفر، صراحة كان زويون. الصفر تا هو واعر. شوفوا قصة كاع ما تندموا. هي صراحة الثمن ديالها مناسب جدا يعني، ولكن راه واو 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 واو، كتخلي واحد الريحة موراك فنه صراحه. مشات عليا الشمس الحال، غادي غير نعوم حتى غدا ان شاء الله وندير ال tan. كاين هادو هما الاجواء الليليه. مثلا داكشي اللي شرينا، ال dessert اللي عطاو لينا، عواصر، المهم تخربيقات داكشي. الدنيا ترونات، ولكن دابا غنلبسو حوايجنا، ندوشو، نلبسو حوايجنا ونخرجوا ونعيطوا لهم نديرو cleaning ونمشيو حنايا نتعشاو، ولا ما نتعشاوش حيت already حنا جبنا معنا العشاء. غادي نمشيو نتفرجوا، قال كاينه سينما free، غادي نمشيو نشوفوا كاع داكشي اللي قالوا لنا عندكم سينما وداكشي. ما عرفتش باقي الحال ولا مشى الحال، ولكن كنسمع شي موسيقى، شي حاجة زوينه. هادشي اللي كاين البنات. يلا bye، يلا خليكم معنا حتى نمشي نخرجوا على برا ان شاء الله. البنات، شوفوا هاي الكبسه اللي جبنا معانا، ولكن ما لقينا حتى شي تبصيل، وفينا اللي عيطوا لهم، قلنا غناكلو هنا. اصلا خارجين خارجين، واحتمال ناكلو شي حاجة برا عاوتاني. المهم غير نقضيو غرض وصافي، هادشي اللي كاين. المهم البنات، مورا la piscine والعومان وداكشي كامل، قدينا حالتنا وغنمشي نخرجوا نشوفوا. عيطوا لهم يجيو يديونا، يجيبوا بينا tour هنايا ونشوفوا شنو عندهم تما. انتم معانا. الصراحة الاجواء بالليل عجيبه. واو، هذا مسبح كبير ما شاء الله. هاي السينما. هانتوما بنات، دايرين شاشة هنا وحاطين فيها الاغاني مع الطبيلات. هاي هي ال resto. عاش الجو عجيب عجيب عجيب، داكشي مرتب فنيون غزال. البنات، مشى يجيب لنا السكوترات باش ندورو شوية هنايا. هو صراحة عيينا، غير زيد كنعيو اكثر باش صافي نتلاحوا دقه واحده. هانتوما البنات، جابوا لنا البيكالات باش نجيبو دوره، راهم معانا. ويلي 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 على المشاغب، ناري برك يجرب علينا من هذا المجمع هذا. مشيت البنات لعبت، ولكن كتعذب صراحه. ما انا واش بغيتي تبيدالي ولا بغيتي نمشي بالضو، خليتها على قبل الضو، ولكن ديرونجاتني، ما عجبتنيش. صافي جبت دوره وحبس محمد، باقي كاع ما رجع، عرفتي مشى. واو، والله الا الجو فن صراحة غزال. ها هو هذا كيتمشى بها، زيوله. نمشي نقلب عليه في هاد الادغال هذا، خرج لي شي تعبان ولا شي ثعلب ولا شي ذئب ولا شي ضبع ولا شي حاجه، الله اعلم. ريحه french fries، ريحه الماكله، حتى يجينا الجوع غادي ان شاء الله نتكوموندو شي حاجه. بالله بعدا انه هما كيحبسوا مع 11، ولكن ال fast food كيخليو حتى تقريبا هكاك. ها هو محمد جاي، ما عرفتش غيبان لكم ولا لا. راه هو. يلا لا، excuse me. لكم عنكشتني العباية ولابسه تحت منها كسوه، صافي ما خديتش راحتي. ما normalement كيعجبني نلعب بكالا بزاف بزاف، ماشي مشكل، مرة اخرى ان شاء الله. بحال هادي نمشي نتكا فيها ونتفرج شي فيديو ولا نبدا نمونتي في هاد الفيديو، ما عرفتش. المهم عندي بزاف تاع الفيديوهات، والله ما عرفت. تقريبا انا غادي نحط هاد الفيديو عاد باش نحط الفيديوهات اللي قبل منه، تشوفوا شي حوايج قبل من هذه، مثلا مشتريات وداك الشيء. ولكن المهم داكشي اللي عطا الله. احنا اختي راجعين للدار، نمشيو في حالنا. هو صراحة الجو مزيان، ça va، تقدري تبقاي جالسة في برا وداك. حنا البنات رجعنا القفص الصدري، القفص الذهبي، القفص الخشبي. رجعنا يا لاله القفص الخشبي. بالي انا غادي نعاود نعوم، مستحيل، الجو خطير. ياك محمد؟ غنتلاح في la piscine انا، تديش على الروينه. ويني نسينا ما عيطناش ليهم ينقيو هنايا. صافي ماشي مشكل، هانيه. قلت لك نسينا ما عيطناش ليهم ينقيو. صباح النور، نهار تاني هذا. ما بغيتش ندور الكاميرا، عندي وجهي منفوخ بالنعاس. يلا فقنا دابا، غنمشيو نفطرو. عيطنا ال golf car، كنفطرو. نشارك معكم الفطور ديالنا. ناري ناري حنطيح. هذا ال resto وريتكم امبارح في الليل فيه الفطور. شوفوا الجو كيفاش كيبان في الصباح، كيبان خطير. شوفوا البنات، ما عادش كيبانوا لكم، راه هما هادوك كيديروا ال quad في الرمل. نقدروا نديروهم ولكن والله ما انا بغيت relax، ما بغيتش نتعدوا. البارح عصبتني البيكارا، ندمت كاع علاش درتها. فاني okay، هذا already درتهم شحال من مرة كتجيو ناس اللي صراحة déjà درناهم انا ومحمد. في لوحة خشبيه، كلشي يجي خشب، والصراحة من احسن الاشياء عندي. كاين وجبة الفطور، كاين الفطور البراري الامريكي، القطري، اللي بغيتي مرحبا بك. قطري يعني اكيد غيكون عربي، وامريكي راه امريكي، وهذا غادي يكون ما بين امريكي يمكن وفرنسي ولا شي حاجة خاصة بهم. بلاتي، اومليت بالاعشاب الخضراء، شي حاجة خاصة بهم. شوفوا سلطة فواكه بماء الورد والفستق. دايرين اشياء فهمتي اللي كتنطبق على ال système، على ال type ديال ال design ديالهم وعلى هذا الشيء اللي غادي عليها ال resort. المهم هانتوما معنا نشوف شنو غنختار. نتوما بقى جيب لينا خبز وتوست وكرواسون مع شنو كيك العواصر واتاي، باقي البيض وغرانولا، salade، ما ادري شنو. محمد خدا فطور قطري وانا خديت فطور ديالهم ديال ال resort هنايا. المهم البنات حنا فطرنا وسالينا، دابا راجعين للفيلا ديالنا. ويلي ويلي كان غيطيح لي التليفون في الارض. No, no, it's okay. شو ما طاح لي التليفون بالجهد، كنا غندوزو عليه. 2 دقايق وقيله ما كملاش داب. اوه نشوف الزريعه، واه بحال يلا طيبتيها في الفران. ناري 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 ناري، قتلني هذا، والله الا هذا قتلني. البنات وصلت النهاية ديال الرحلة ديالنا. نجمع هاد الروينه اللي عندي هنا وهادشي كامل، نجمع حوايجي نرجعهم بلاصتهم، حيت صافي check out كاين مع ديك 1:45. بنات يلا حنا دابا صافي توكلنا على الله. دابا شفتو زعما الطريق، ان شاء الله الله يوصلنا بخير وعلى خير. شاركوني شوفة عيوني متى على خبري من غيرك شاركوني. واعيش مع قسوة حياة. البنات وقفنا، بغينا نشربو اتاي، ناخذ شاي بالنعناع ونكملوا الطريق ديالنا. ها البنات الشاي جا. عرفتوا هادي the best cake ever. اخيرا طحت على شي حاجة في قطر اللي هي كتعجبني، كتجيني بحال يعني لذيذة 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 صراحه، الفنه هادي. ايوا البنات هذه هي النهاية تاع ال vlog. صراحة ما صورتش لكم النهايه، ما كنقدرش، ما عرفتش علاش ما كنسخاش بال vlog من الاخر صراحه. المهم هذا اللي غنوريكم دابا الانستغرام ديالي، دخلوا عندي، راه كنحط فيه des posts زوينين بحال هذا ال post هذا ديال الخريجه اللي صورت في هذا ال vlog. كنلوح بزاف ديال الحوايج وكنكونوا قراب اكثر بعضياتنا. الا بغيتو تقولوا لي شي حاجة ولا عندكم شي نصائح ولا شي حاجة ولا اي حاجه، تقدروا تقولوا لي في الخاص، انا كندخل كنقرا les messages ديالكم. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. ما سخيتش بكم. مرة ما غاديش نقول لكم، ما غاديش نتعطل عليكم 3 ايام اكثر من 3 ايام ولا 4 ايام، حيت كنجي ملي كنقولها كنلقى راسي تعطلت كثر. هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog واستمتعتوا معايا وحسيتوا راسكم بحال كاينين معايا، وقولوا لي واش كيعجبكم بحال هذا النوع تاع الفيديوهات ولا لا. يلا bye، حتى ال vlog جديد ان شاء الله. مع السلامه، خليتكم في راحة الله. Bye bye.